عباد الله وقد استشعر السلف الصالح من الصحابة رضوان الله عليهم ومن بعدهم استشعروا هذه النعمة العظيمة وعبروا عن مقدار حفاوتهم ورضاهم بها فعن معاوية بن قرة أن سالم بن عبد الله أن سالم ابن عبد الله حدثه عن ابن عمر رضي الله عنهما قال ما فرحت بشيء من الاسلام اشد فرحا بان قلبي لم يدخله شيء من هذه الاهواء اي الشبهات والانحرافات وقال ابو العالي رحمه الله ما ادري اي, أي الغنيمتين علي اعظم اذ, أخرج إذ اخرجني الله من الشرك الى الاسلام أو عصمني في الإسلام أن يكون لي فيه هوى يعني شبهة أو شك معاشر الأحبة معاشر الشباب بل لقد كان هؤلاء السلف أشد تحوطا لدينهم وفرارهم من الشبهات والمشتبهات والإشكالات جاء رجل إلى الحسن فقال يا أبا سعيد تعال أخاصمك تعالى أُخاصِمك في الدين، يعني أُجادِلَك وأُحاورَك، فقال الحسن: أما أنا فقد أبصرتُ ديني، فإن كنت أضللتَ دينك فالتمِسه، أي ابحث عنه، ودخل رجلان من أهل الأهواء، أي أهل الجدال، أو الجدل، والمِراء، وإثارة الشبهات، دخل على محمد بن سيرين رحمه الله، فقال: يا أبا بكر نحدثك بحديث نحدثك بحديث؟ قال: لا قال فنقرأ عليك آية من كتاب الله؟ قال: لا قال: تقومان عني وإلا قمت فقام الرجلان فخرجا فقال بعض القوم: ما كان عليك أن يقرأ آية؟ قال: إني كرهت أن يقرأ آية فيحرفانها فيقر ذلك في قلبي. معاشر الإخوة، أيها الشباب، ليس هذا التحوُّط، ليس هذا التحوُّط والفرار من الشُّبَه لضعفٍ في الدين، أو ضعفٍ في التصوُّر، أو ضعفٍ في الحُجَّة، كلا وحاشا، بل صحَّة التصوُّر عند هؤلاء السلف رحمهم الله مبنيَّةٌ على حُجج وبراهين ومعرفةٍ للحق في كل الثوابت الشرعية ولكن لا مصلحة من الاستماع إلى شيء من الباطل بل إنهم يتمثلون قول الله عز وجل والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا رحمة إنك أنت الوهاب وقد قال مالك بن رحمه الله: "الداء العضال التنقل في الدين، الداء العضال التنقل في الدين، أي الاضطراب وعدم الاستقرار". فالسلامة لدين المرء أيها الشباب، البعد عن هذه الموارد، أما البروز لكل شبهة، أو الدخول في كل إشكال، فعرضة لكثير من الزلل والخطأ والخطل. والاضطراب والقلق يقول عمر بن عبد العزيز رحمه الله من جعل دينه عرضه للخصومات اكثر التنقل اي انه يضطرب ولا يستقر على حال نسال الله السلامه ومن اكل الطعام الفاسد او المسموم سوف يمرض او يموت وكذلك شان الافكار على العقول والقلوب